السلام عليكم. جيتكم اليوم في فيديو جديد. راح ندير لكم دي زيكزارسيس تاع لي 5e اني بريمير. راح نبداو ليكزارسيس نيميرو 1. عندنا conjugue les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. conjugue معناتها صرف، les verbes معناتها الافعال، entre بين parenthèse قوسين، présent de l'indicatif هو الزمن اللي راح نصرف فيه الافعال تاعنا. le présent هو الحاضر. نجيو هنا Maman préparait une délicieuse tarte. Le verbe تاعنا قلنا راهو entre parenthèses بين قوسين. هاو le verbe تاعنا. Le verbe تاعنا يخلص ب ER. Les verbes اللي يخلصوا ب ER قلت لكم راهم دي verbe تاع premier groupe. قلتها لكم ديجا من قبل. Les verbes اللي يخلصوا ب ER راهم دي verbe تاع premier groupe. أول حاجة كي نجيو نصرفو راح نحيو ER. اول حاجه نسوبريميو ار هذه راكم تشوفوا فيها، راح نحيوها نكتبوا لو فيرب تاعنا نعاودو نكتبوه هنا بلا ار. مامون. دوكا الام هذه باش نعوضوها، الام نعوضوها باش من ضمير ان برونون بيرسونيل، نديروا لها تو انت انتي ما تصلحش، نديروا لها ايل نعوضوها بهو ما تصلحش، لا مامون نعوضوها بهي ال. دونك ال نديروا نحيو ار نعاودو نكتبوا بريبار ونديرو تسمى نحيو ار ونديرو ال. لازم تكونوا حافظين لي تيرمينيزون تاع البريزون. نروحو لا دوزيام فراز. les enfants écoutaient de belles chansons. les enfants هنايا écouter، عندنا écouter c'est un verbe de premier groupe كي عاد يخلص ب ار. نحي ار واش راح نكمل بلا تيرمينيزون. دركا ديما نشوف السوجي تاعي هنا لي زونفون هذا الاطفال واش من ضمير نعوضو، دونك نعوضو في راسي ماشي هنايا، نعوضو في راسي باش نفهم واش من تيرمينيزون نزيدها لو فيرب تاعي لي زونفون. الاطفال راح نعوضهم بإيل افيك اس هم. إيل افيك اس تيرمينيزون تاعهم ان تي، تسمى راح نحي ار ونكتب الفيرب وندير ان تي. دو بيل شانسون. نجي هنا بابا اشتي اون نوفيل فواتور. بابا اشتي هاو لو فيرب تاعي لي اونتر بارونتيز بين قوسين يخلص ب ار. نحي ار واش راح نزيدلو؟ اول حاجه بابا هذه راح نعوضو بضمير في راسي باش نفهم، راح نعوضو بإيل هو. إيل تيرمينيزون تاعها تسمى نحي ار ونزيد ال. لي تيرمينيزون درتهم ديجا في دي فيديو من قبل لازم تحفظوهم. نجيو هنا ال دونسي، هنايا دونسي كوم اون برينسيس، دونك دونسي هذا يخلص ب ار. هنا ديجا عندكم لو برونون بيرسونيل سي با لا بين تعوضوا ال نحيو ار وديروا ال. عندنا مي كوبين فيتي يناير ا ليكول، دونك هنا نحيو ار مي كوبين حنعوضوها بإيل افيك اس، تسمى راح نزيدو ان تي. عندنا هنا جو، عندنا لو فيرب سويتي. سويتي راح نحي ار، نحيو ار واش راح نزيدو مع جو؟ نزيدو ال. تسمى هنا ليكزارسيس هذا يبازي بزاف على لي تيرمينيزون تاع البريزون، لازم تحفظوهم. اللي ما يعرفهمش يقول لي ندير سبيسيالمون فيديو عليهم. نجي هنا ما غران مير اي مون غران بير ايمي، عندنا هنا لو كوسكوس. ما غران مير اي مون غران بير تسمى راهم زوج مع بعضهم نديروا لهم إيل افيك اس. نحي كي يجي نصرف نحي ار ونكتب في بلاصتها ان تي. علاه كتبت ان تي؟ باسكو ما غران مير جدتي اي مون غران بير وجدي مع بعضهم نعوضهم بهم إيل افيك اس، و إيل افيك اس تيرمينيزون تاعها في البريزون هي ان تي. نحي ار ونكتبو ان تي. نجي هنا tu aider ta maman au préparatif de l'Eid. عندنا le verbe aider، عندنا le pronom personnel tu. er on va supprimer er واش راح نحط في بلاصتها؟ tu راح نحط es. tu aides ta maman au préparatif de l'Eid. نروحو l'exercice numéro 3. je choisis la bonne réponse. هنا choisis je choisis أنا أختار الإجابة الصحيحة. une maison vert ولا verte. دونك هنا عندنا اون ميزون تبدا بأون، قلت لكم لي تبدا بأون راهي فيمينا يعني مؤنث، نخيروا لها فيغ ولا فيرت. راح نخيروا فيرت، راح نخيروا هذه علاه كي غتخلص بالاو. منزل عندنا كنقولوا دار خضراء اون ميزون فيرت،
خلص بالاو. لا مارك دو فيمينا هي الاو. نجي هنا ان بوتي ولا بوتيت، هنا كاينه الاو. بواسون قلنا ان تاع الماسكولين، تما راح نخير هذه ما نخيرش لي فيها الاو. ان بوتي بواسون. نجي هنا اون جولي ولا جولي شات. شات معناتها قطه، نخير جولي اللي تخلص بالاو ولا جولي اللي بلا او. راح نخير اللي تخلص بالاو. قاعد اون راهي فيمينا والقطه فيمينا مؤنث، نخير اللي تخلص بالاو. قاعد لا مارك دو فيمينا هي الاو، علامه المؤنث هي الاو. عندنا ان شا قط، نكتب بلون ولا بلونش، راح نخير بلون. قطون ابيض. قلت لكم اللي يبدا بالان راهو ماسكولا مذكر، كلمه تبدا بالاون راهي مؤنث فيمينا. عندنا اون سوب شود ولا شو، راح نخير شود باسكو عندنا سوب راهي فيمينا تبدا بأون، وعندنا هنا الاو لا مارك دو فيمينا علامة المؤنث تخلص بالاو. عندنا اون ايغونديل نوار ولا نوار اللي تخلص بالاو، راح نخير اللي تخلص بالاو. قاعد عندنا اون مؤنث. عندنا هنايا اون غران ولا غران دو ميزون، اون تسمى نخير اللي تخلص بالاو كي عاد مؤنث. نجيو هنايا عندنا trouve les féminins des adjectifs soulignés. des adjectifs هما الصفات، راح نلقى المؤنث تاعهم. un pantalon blanc سروال ابيض. une robe blanche blanche هاي كيف تكتب blanche. نجي هنا un costume neuf une jupe nouvelle. عندنا un garçon attentif une fille attentive. joyeux anniversaire joyeuse fête. un homme généreux une femme généreuse. bien sûr هذو لي زادجيكتيف باش نردوهم الماسكولين للفيمينا. اللي ما يعرفش القواعد راح ندير عليهم فيديو مخصص كيفاش تحولوا ادجيكتيف من الماسكولين للفيمينا ولا من الفيمينا للماسكولين.